نهاركم مبروك ورمضان مبارك سعيد. اليوم السبت على الساعة 11 صباحا. السيد جا عندي كيتشكى من ال tirage. قلت له ودي يكون disque plateau. قال لي ما يمكنش الطوموبيله ضربت 68000 ولا 64000 وغادي يموت disque plateau. قلت له ودي دوك الناس اللي كيتعلموا كيبقاو حاطين رجلهم على l'embrayage. فاش كيحطوا رجلهم على l'embrayage، ال disque كيبقى يتحك. على سبيل المثال، ها هو اللي كان راكب، ها النتيجة ها هي، كيبقى يتحك حتى كيوصل الحديد لل garniture. ها انتم، ها هو شي فاش كيتقص ال disque كيعطي حتى على البلاطو. ها هو الناس اللي كيبقاو حاطين رجليهم على l'embrayage، ها شنو كيوقع لل disque. وماشي شي ثمن قليل، يعني باش فيه تماره وفيه شلا خدمه. وهاد ال pièce هادي كدير تقريبا شي واحد 1500 درهم، 1400، 1500، بلا الزيت، بلا la graisse، بلا لورما، بلا شي حوايج. لهذا حاولوا، الله يجازيكم بخير، ما تبقاوش تحطوا رجليكم على l'embrayage باش ال disque ما يتقاش. كي كتعلموا، كي ان شاء الله من قدام تشريو طوموبيلتكم، فاش غتشري السيارة ولا بقيتي كتحط رجلك على l'embrayage، حتى سيارتك غيوقع لك هذا المشكل هذا. ها انت شوف شو هاد الجهة باقا مزيانه 10%، ها انت اللي في ما وصلش، وهاد الجهة 100%، وهي عطات على البلاطو. ها هو la trace ديالو، ها هو هذا كيتسمى quitte l'embrayage. ها هو على بيتي ديالو. الوقيته اللي كتكون غادي وكتبقى على l'embrayage، كاين واحد ال pièce سميتها ال fourchette راكبه في la boîte، كتضغط على هذا. فاش كتبرك على هذا، هذا كيبقى libre. فاش كيبقى libre كيبقى يتحك. اللي هذا فاش كتبرك على l'embrayage، برك دوز vitesse ديالك وطلق باش ما ترجع لبلاصتك والبلاطو يبرك على ال disque. لهذا ندوز للمرحلة الثانيه. قصدنا مول pièce، جبنا هاد الماركة هادي ديال لوك، ماركة فرنسا d'origine. احنا كنمونطيو فيها دابا، ها هي كنمونطيو فيها دابا. فاش غنمونطيو ان شاء الله ال disque plateau وغنساليو، غنهزو la boîte. ها هي هادي boîte à vitesses، هنا فين كيدوزو الفيتاسات. ها ما حنا كندوزو ميكانيك. ها ما انت هانت، ها première، ها deuxième، ها troisième، ها quatrième، ها cinquième، ها marche arrière. هذه هي boîte à vitesses، هما الفيتاسات اللي كيدوزو. هاد الفيتاسات باش كيدوزو خصك ديري على l'embrayage. لهذا ما تحاولوا تعلموا، ما تبقاوش تحطوا رجليكم على l'embrayage اكثر من القياس. برك على l'embrayage، دوز ال vitesse، طلق l'embrayage و الله يسخر. دابا غدير الزيت la boîte، ياك؟ boîte vitesses كتسمى. كنديرو هاد ال référence 75 90. دابا غنديرو الزيت ديال boîte vitesses، ياك؟ الزيت ديال la boîte. هي هذه هي بلاصتها. بسم الله، صافي كلشي مزيان لتحت، ياك؟ دابا كنديرو الزيت ديال boîte vitesses بعد ما ركبنا البلاطو ديال l'embrayage.